خبر غادي يقلب طاولة الميركاتو في الصيف الجاي. نجم مغربي قريب يدير قفزة كبيرة في ال carrière ديالو، عبد الصمد الزلزولي. ليفربول دخل بقوة على الخط وباغي يقدم عرض ضخم 45 مليون يورو. حسب صحيفة فيتشاحيس كاين اهتمام حقيقي من ليفربول وكيفكر بشكل نهائي انه يقدم عرض ضخم في الايام الجاية. عبد الصمد الزلزولي اللي عيش واحد من احسن المواسم ديالو مع ريال بيتيس، تألق، سرعة، مهارة، وخلى عيون كبار اوروبا كاملين عليه. ليفربول كيقلب على نجم جديد يعوض الرحيل المحتمل ديال محمد صلاح، والاختيار طاح على الزلزولي اللي كيمتاز تقريبا بنفس الخصائص. المبلغ الضخم، الحديث داير على 40 حتى ل 45 مليون يورو، وهذا الشيء كيبين ان ليفربول عندها ثقة كبيرة في الامكانيات ديالو. ولكن هذا الشيء ما غاديش يجي بالسهل. ريال بيتيس ما باغيش يفرط في النجم ديالو بسهوله، واللاعب مركز غير مع الفريق ديالو حاليا. وما نساوش ان البارسا حتى هي داخله في الصراع وكتفكر ترجعوا للفريق باش تعوض الانتقال المحتمل ديال راشفورد، وهذا الشيء غادي يفتح صراع كبير على الموهبة المغربية في الميركاتو الجاي. السؤال المطروح دابا، فين باغي تشوف عبد الصمد الزلزولي الموسم الجاي؟ خلي لينا رايك في commentaire.